اخويا. OK صافي. الشاب العربي، وزير عقلك اصاحبي، والله تدير عقلك راه غنتخاصموا. لا، دابا تتسبني، دابا كنهضر معاك والله بالادب. لا، ماشي بالادب، انت كتخسر الهضره، كتقول لي انت استغلالي، واش انا كنطلبك دايع؟ كنطلبك انا؟ اش بيني وبينك؟ ياك انا مرة مرة كنروح عليك ب 2000 درهم وباغي نصيفط لك دابا 2000 درهم، فرحتي، غنضربك بالفرحه 2000 درهم حلاوه. واخويا واش من رزقك؟ رزقك وبرزقك، ماشي رزقك حتى انا رزقك، حتى من رزق عند صبك. اسمع، نهضر معاك. واش من رزق عندك اصاحبي؟ انت وجهك صفر. اسمع، نهضر معاك، اسمع بعدا نهضر معاك. شو كنترعد، شو كنترعد. خليني هنا نهضر. دابا انت الادب. دابا درتي عقلك، درتي عقلك، وانت الصح حتى ما فيك والو، خاصك خصاص، انت خاصك كلشي. ودابا انت واش غنربي دين تمك، غنشف عليك شاب ربي. لا تعصبتي، هاي. خليني نهضر. تبي وغنجي لك الخنادق غنضرب، والله عقل عليها، انا قلت لك. واعطينا رزقي الا فيك شي نفس. رزقك بيع ليا ما نطو، انت من رزقك. 10 المليون ديالي. و10 الخريات، انا نعطيك 10 الخريات، تتابعني في انستغرام. غادي نشوفوا.